نسرق الحليب من ال supermarché باش نوكل وليدي، ندخل باطا فارغة ونخرج معمرة. حسبي الله ونعم الوكيل. كان موصي مول ال supérette وهنا شاهد تاع ربيع طاهر، موصي مول ال supérette وشاهد انا تاع ربيع طاهر، يقول عطي لها غير les couches وعطي لها بطاطا الحليب. طحنا هادو تولي تحل في فمك تهضر فيا. هادو الخاص هادو ويغنوا نصفق لهم هادو. ميرسي سالي تعيش اختيتو. هادو تمرمت بولادي ومزية ربي داري la petite مزية. اش دار فيا؟ اش مربدني خابت اختي مسكينه. راحت معاهم نهار العام اللي رحت انايا باش نزيد، كنت enceinte بنتي الله يرحمها la première année. اختي راحت معاهم لتونس، قالت لي جات اختي مسكينه منهاره، اختي الكبيرة جات منهاره، راهي لعبت معايا الفيلم الاولاني هي اختي هذيك الكبيرة جات منهاره من la Tunisie. قالت لي سوري j'ai vu des trucs ما كانش منها كاع. قالت لي خامت، قالت لي كل ليلة معاهم في ال chambre، قالت لي كرهت، قالت لي حتى ضربني بسقله حاوزني كل يوم مع مدام في ال chambre. دوك الشطاحات اللي ديهم مع تونس كي توسيات كي تزيريات كي كل يوم تحكي عليا نتايا.